كان بنادم ما يتقبلهاش، ماشي يتقبليها بصح بنادم يولي الوقت اللي ربي دارو بان نريحو، انت ما تريحيش. يعني بروفيسور نشوفو هكا معاناة مسكين. bon هو مسؤول رب عائلة، عنده أطفال، 8 شهور ما عملش ما خدمش، c'est صعب difficile. جدا. c'est difficile مسكين، ومع il souffre le jour et la nuit، donc عنده سطر في الليل وفي النهار ما يرقدش. الدكتور ولا الدواء وليت نشربو ولا ما نشربوش كيف كيف. شوف ما نقدرش شغل كي نحب نتمشى يبلوكي لي رجلي، نحس حفصة شغل لهنايا شغل الحاجات. ينملوا عليك رجليك، ينمل يهبط سطر من الظهر وينمل عليك حتى لصبعتك. حتى لصبعتي، حتى يخرج لك شغل من هكذا. كاين هناك hernie discale يعرفوها الناس بهذا الاسم، hernie discale ولا بالعربية الانزلاق الغضروفي على مستوى فقرات الظهر. هذا المشكل يجي في اغلب الاحيان c'est des accidents de travail، c'est des gens portent des objets lourds. هي كيكون حاله حادة تاع la hernie discale ولا la crise douloureuse، il faut pas، il faut se reposer، il faut pas faire la rééducation. طبيبك في دارك مع نوال بوكطاف، الاثنين 6:30 على شروق نيوز.